الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعث الله رسولنا صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. لم يدع خيرا إلا دل الأمة عليه، ولا شرا إلا حذرها منه. وإن مما حذر منه عليه الصلاة والسلام ما يقع في آخر الزمان من الفتن والحوادث والغواسق التي تكثر وتزداد فتحيط بالمسلمين كموج البحر، وتقع في دارهم أو قريبا من دارهم، وتقع على حين غرة لم تخطر على بال، وقد تأتي والإنسان غافل لاهٍ لم تلح له في أفق، فعند ذلك تحل الفجأة وتعظم الدهشة والذهول لهذه الأحداث والمستجدات وسرعتها، حتى إن المتلقي يتجرعها ولا يكاد يسيغها، لأنها لم تدر بخلده أو تقع في ظنه. وإن مما ينبغي على المسلم ألا تمر عليه هذه الخطوب دون أخذ العظة والعبرة منها. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: السعيد من وعظ بغيره، والشقي من شقي في بطن أمه، كما عند الإمام مسلم. وأحسن أحوال العبرة والعظة ما كان متزامنا مع السبب وقوة الحدث. إذا لم يغبر حائط في وقوعه فليس له بعد الوقوع غبار. ومن الدروس أو المواعظ التي تؤخذ من هذا الوباء ومن هذه الأحداث المتسارعة منذ حدوثه ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة، وأنها تقوم في سرعة لم تخطر على بال الأحياء في وقتها. فكما جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه، ولتقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه، ولتقومن الساعة وهو يليط حوضه فلا يسقي منه، ولتقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: ليسرين على القرآن ذات ليلة فلا يترك آية في مصحف ولا في قلب أحد إلا رفعت. ومن تأمل في هذه الأحاديث وفيما حصل من أمور يجد أنها لا تستغرب، فنحن قد عشنا هذا الرفع وعدم التمكن من العمل في لحظة مفاجئة سريعة. ولكن المصيبة العظمى حينما لا يكون لهذا العمل فرصة أخرى كغرغرة الروح أو طلوع الشمس من مغربها، فيكون عند ذلك الغبن الحقيقي والحسرة الحقيقية، كما قال تعالى: يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. وقوله تعالى: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.